مساكم الله بالخير جميع. الله يحييكم. تغطيتنا اليوم في خيطان الجنوبي في قطعة واحد قسيمة، ما شاء الله تبارك الله، واذكر الله وعسى الله يبارك راعيها. حياكم. شوفوا هذا شارع وسكة، شارع وسكة، 3 أدوار. وهذا الباركينج حق السيارات، وهذا المدخل. هذه طريقة الشتر لا سكر. الحين نازلين الديوانية. غرفة السايق. هذه دورة المياه. هذه مغاسل حق الديوانية. هذا باب سكريت، وهذه الديوانية. طلع ليت. هذه الديوانية، ديكور استرداد طبعا. وهذا المقلط. هذاك المدخل، هذا مقلط. هذا مدخل البيت، الدرج يصعد فوق حق الصالة والدور الأرضي. هذا يحطونه مطبخ تحضيري وحمام، حمام ومطبخ تعديل. هذا الغسالة، وهذا حق الخدامة وغرفتها. اللي يروح الديوانية، هذا اللي يفصل. هذا الممر لما كنا تحت في السرداب. هذه الصالة. باب خارجي. مغاسل حق البيت. هذا دورة المياه مع نفس الصالة. هذه غرف، هذه غرفة حمامها، غرفتين، حمام، 3 غرف. الدور الأرضي فيه 3 غرف. هذه غرفة رابعة، هذه غرفة رابعة، يعني غرفتين ماستر وغرفتين بينهن حمام. هذا المطبخ، هذا باب خارجي، هذا مخزن، باب خارجي يصلح ايجار طبعا. باب خارجي، درج، مصعد، تسكر الباب هذا بينك وبين البيت. هذا الدرج، هذا المصعد. هذه شقة، هذه شقة. صالة. مكونة من غرفة قدام حمام، غرفتين ومطبخ، 3 غرف، هذه ماستر طبعا. هذه غرفة ماستر. في المطبخ خدامة. هذه غرفة خدامة. هذه نفس الشقة، هذه الشقة هذه نفس السيستم، بس هذه زيادة، هاي دورة المياه زيادة. على الشقة هذه، ولا نفس الشيء، نفس التنظيم، نفس النظام. مصعد، هذه شقة، هذه شقة. طبعا الشقة هذه وهذه نفس النظام. تدش صالة، دورة مياه. القسيمة جديدة لم تسكن. غرفة، غرفتين، والثالثة ماستر، ثالثة ماستر، ثالثة ماستر. المطبخ ومع غرفة الخدامة، هذه غرفة الخدامة نفس التصوير اللي قبل شوي. وهذه الشقة، هذا نص الدور، نص الدور نفسه بالضبط. هذه ثلاث غرف، المطبخ، خدامة مع الحمام، حمام عام، وغرفتين، وهذه ماستر. ثلاث غرف، واحدة منهم ماستر لها. هذا المطبخ، هذا نص الدور، عبارة عن 5 شقق، فيه 5 شقق لهن درج وأسانسير معزول. نشوف السطح.